أنا راح أتوحش من الحرمان والكبت. حسستيني سوسنة. لا لا، شفت القطة لما تهورن؟ لما شو؟ القطة لما هيك بتهورن بشباط. هيك رح يصير فيني. كفو شباب، شباب gloves اضربه. طيب يلا يلا انت يلا رح غيري لبسك. شو بدك يعني البس؟ البسين في ثاني. شو؟ البسين شي شلحين. مرتاحة أنا هلا بثيابي هدول. طيب البسين شي ضيق أكثر أو عريض أكثر. كويسين مريحين. طب يلا وريني. شو؟ يلا وريني. يلا شو؟ وريني اياه. شو هو؟ المنفوخ هذا اللي ايه مبين. روح شوف على الفان سبايسي. معلش بس هنا شوي. حط لي tips كمان. ايه حط لك. وين يشوف افلامك انطونيو؟ تشوف افلامي كلها على الفان سبايسي، تدخلون وتشتركون وتعملون حساب هناك، تقدروا تشوفوا كمان مجاني، الكل يضغط على الرابط. حلا يلا غيرين اللبس او مين شوي. غير هون رح غير على الفان سبايسي. بتعرف شو رح البس؟ رح ورجيك شو رح البس. رح البس هذا الفستان، الفستان الأصفر. طب قومي غيري، خلينا نشوف، خلينا نشوف وانتي تغيري. لا مو هون، على الفان سبايسي. شو عملت اليوم؟ رحت النادي وتفرجت على مقاطعك. يعني ما خنتني مع حدا؟ لا. شباب هذا الفستان رح البسه على الفان سبايسي هلا، بس اذا كبستوا مليون تكبيسة بلبسه على الانستا. يلا شباب، رابط الانستا الجديد موجود على ال story تبعي بالانستغرام، ضيفوني عليه، حاطلع منه live. تعالي يا حلا غيرين لبس. مو هون. وإلا مو هون، خليني استنى اشحن سماعي، اشحن الرشاش، خلص شحنه من كتر ما استعملته اليوم. شو هو؟ رشاش. خلص شحنه؟ خلص شحنه من كتر ما استعملته. ممكن توريني اياه؟ لا مو هون. ليش؟ عفني. شوي بس. لا ممنوع، ممنوع على التيك توك. ممنوع. ليش هيك شفايفك عم تلمع؟ شهيتني أنطونيو، حرام عليك عم تمحني أنت. عم يشحن؟ ايه عم يشحن. يلا شباب شدوا شوي. روحوا اشتركوا بالفان سبايسي شباب، موجود الرابط على ال profile هون وعلى الانستغرام. روحوا اشتركوا، روحوا اشتركوا بتشوفوا كل شي. يلا يا شباب، نزلت 75 مقطع. طب يلا ورينا الجهاز. مع انه ما صار لي بس اسبوعين نزلت 75 فيديو. ورينا الجهاز. الفان سبايسي بتشوفه وانا عم استعمله. طب قومي غيري لبسك شوي. رح اغير بالفان سبايسي، بدي البس هذا الفستان الاصفر. 26 وردة. اريد اشوف. شباب اللي بدور البلاش ما يجي لعندي. يلا يلا، اشتراك بفلوس. ايه بس يعني مو شي كتير، 30 دولار شهر كامل. طيب اريد اشوفها، تعالي اريد اشوفها، افتحين. شو بدك تشوف تحت؟ حدد شو بدك تشوف. اريد اشوف المنفوخ، غيرين اللبس. مو هون، مو هون، قلت مو هون. شكلك ممحون مولع، بدك تتمحن علي ببلاش. لا بس نريد نستانس شوي، نتسلى. تستانس ببلاش؟ لا حبيبي، اشترك على الفان سبايسي مثلك مثل غيرك. ايه عادي اشترك، خليني اشوف اول شيء تجربة وبعدين. إيه، شوف هيك من فوق الثياب، نظرة شرعية. طيب تعالي نفتح. طيب هلا اذا ربحت عليكي تشلحين؟ ايه ماشي، بس ب score عالي. بشلح بتحمم كمان، بس ب score أسد، score أسد. ايه طبعا score أسد.